السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ جيت نعطيكم واحد الوصفه ديال الكحه، راه فعاله وما نعاودش لكم عليها. راه زعما راه اللي دارها راه يشكرني عليها ويرحم لي الوالدين. راه غزاله، راه درتها لبنت بنتي، والله القسم الا في البلاصه ما كاين لا جوج خطرات ولا ثلاثه ولا اربعه، في البلاصه بايته مسكينه كتكح صباح الحال. درتها ليها، راه ما بقيش عاوده ديك الكحه نهائيا. هانتوما كندير الخزامه هانتوما الخزامه الزرقاء. انا غادي غير نوريكم دابا الوصفه كي درت ليها، وانتوما ديك الساعه خلطوها، حيت اللي كيبغيها كيديرها في البلاصه بلا ما يبقاش كل ساعه يدير قرعته يبقى يشرب منه. ومن بعد هانتوما شتو الخزامه والكمونه، الكمونه البلديه، هانتوما شتوها كمونه البلديه. كنقبتهم كنديرهم في المقله بحال هكا. ها الخزامه ها الكمونه، هانتوما ها الخزامه ها الكمونه بجوجهم. كنقبتها كنخوي عليها الزيت ديال العود، خوي الزيت، وكنديرها فوق البوطه. كنديها ونجيبها بالمقله، نبقى نحرك بالزيت ديالها حتى كدير مزيان. حسباني تبارك طابت نيت شويه، وكنهزها كنصفيها خلاتها تبرد، كنصفيها بالصفايه وكنديرها في قرعه. هاد التخت اللي كيبقى فيها هي هذاك الزيت اللي صفيتو ديروها في قرعه، وهاد التخت اللي كيبقى غديروا ليه هكا، تهزوه في يديكم هكا وتدلكوا به هنا، تكمدوا به هنايا كاع الناس اللي فيهم الكحه واللي فيهم ساكن. هذا دابا هاد الوقيته راه ديال الكحه اللي بدلوا الناس هذاك ولا عامو كاينه الكحه، ما نعاودش لكم عليها. الكحه الواعره ماشي حتى ديك الكحه السهله. وتشرب، وملي تبغي تنعس تشرب معلقه ديال الزيت ودهن بهاد التخت ديالها مزيان كاع الجناب وداكشي كلشي. هاد البلايص يديروا ويدفى بنادم، وراه غادي تفوتوا الكحه ما باقيش كيعاودها نهائيا. راه ما نقول لكمش عليها، راه والله القسم قلت لكم الا درتها لبنت بنتي راه في البلاصه، يعني ما فيها لا كذوب ولا حتى شي حاجه. الا راه بحال اللي حضرتوا ليها راه كتكح، باتت مسكينه كتكح. وانا نوض درتها لها حتى الصباح، انا خليتها حتى الصباح، وانا نزيتها طيبتها وجبت ليها معلقه عطيتها ليها شرباتها، ودرت لها داك التخت هكا في يديا هكا، حيت اصلا هو بيكون داير كارم مع الزيت. درت ليها هكا مزيان، وكانوا كملت ليها سديرها مزيان، كمدوا بها هكا، كمدوا هاد البلايص وكمدوا هاد البلاصه ديال الظهر هكا، هذه كلها وتغطاو ونعسوا. وتفكروني والله القسم اللي بقات فيكم شي كحه، وكنتمنى من الله الشفاء يا رب.